الراجل لا سندويتش ولا فريك محب الشري. يعني كل نبوضة ونبوضة بتنبض نبض بضيط. عفريت ميتي ونكوتي ونشوتيتي ونعينا نونا نونا وينا بتعرف ايه والكحلة والبطيطة قطة. باكل واضحك بشتغل واعمل كل حاجة. لا لا مش زعلانة وكئيبة. ما هو السوق مش حلو يا هبلة. هو انت فاكرها لما تسيبيه ده هتتجوزي عمر بن الخطاب؟ خمس فوائد. بس ومتربي على ثقافة سودة اسمها انا الراجل اعمل ما بدال. انما انت واحدة ست كخة كخة كخة. معرفش مين اللي لعب فينا. بكرة بيخلص هالكابوس بدل الشمس بتضوي شموس. انت حلوة ها؟ كانت بنت حلوة. مش حلوة ولا حاجة. لا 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 كانت بتيجي بطقم وبتتدلع وانت ما بتتحركيش. يعني ابوك يا رحمة. ايه يا معلم بلد؟ اه لا انا مش دعوه بالقانون. انت تتجوز بالقانون وهي تتطلق بالقانون. اقول للناس ايه؟ امشي بيجي بالشارع ولا في عيد الميلاد اللي هم بيتفرجوا على المصل في ايدي؟ بس يا ماما تيمور واتش يور لانجويج. والحاج بيشد في الجوز ها؟ اه الحاج بيكركر ومستنيكي ومستني المرتب. هو اعظم من هي. احنا قبل الجواز بنبقى شوكولاته وبسكوته والصينيه داخله والصينيه خارجه واشرب وهي والله يا لهو ده انا كنت جايه ومنوهك للواد بس طلعت امه قمر واعفن من امي وارحم بيا من امي. يا لهو يا لهو يا لهو يا ربي توب عليا يا ربي توب عليا. حماتي طلعت قمر يا ربي وحمايا زي ابويا شعر. وبعدين ما راحت نقع في الشمس اهو البنت ما جاتش. لا يا برنس ما تظلمهاش هي اكيد جت بس تلاقيها ما عرفتش تركن على الكوبري. اعطل اعطل انت وهو هشوف الجول اللي فاتني هشوف الجول اللي فاتني. يا واد يا كبير وهو بياكل يعني ايه حته اللحمه قالوا يا مزه دي بطاطس جميله عاملاها ام مصطفى. طب ما يبقى بيحب.